أهلا بيكم في الجزء الثاني من أغرب الحيوانات الألبينو في العالم. مملكة الحيوان فيها أشكال غريبة وعجيبة من الحيوانات، زي حيوانات النهاردة عندها حالة وراثية نادرة اسمها المهق أو الألبينو، بتخلي لونها أبيض وعينيها حمراء. فسبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. هتشوف النهاردة 9 حيوانات نادرة جدا تم ملاحظتها في البرية مرة واحدة بس. كمل معايا الفيديو للآخر، ولو عجبك ما تنساش الاشتراك في القناة. السلحفاة البيضاء. تم اكتشاف سلحفاة هندية نادرة من نوع ألبينو مؤخرا في ولاية تلنجانا بجنوب الهند، وده وفق للتقارير المحلية. تم العثور على السلحفاة دي في بركة قرية، بعد كده سلموها لمجموعة الحفاظ على البيئة. والسلاحف دي بتبقى موجودة في أنواع مختلفة من المسطحات المائية، وبتتميز بغياب صبغات الميلانين في جلدها، وبتتطلب عيون وقشور السلاحف البيضاء دي عناية خاصة مقارنة بالسلاحف العادية. فعلى سبيل المثال فهي بتبقى أكتر عرضة لحروق الشمس وتلف الجلد، وده لأنها بتفتقر للصبغة المحمية اللي بتبقى موجودة للسلاحف العادية. فلازم وضع السلاحف البيضاء دي في بيئة مظلمة وباردة عشان تفضل مرتاحة مع إضاءة الأشعة فوق البنفسجية، ودي اللي بتحفز دورة الليل والنهار. الغوريلا البيضاء. الغوريلا دي لفتت انتباه الناس في كل أنحاء العالم لأنها الغوريلا البيضاء الوحيدة المعروفة. اتولدت في البرية في غينيا الاستوائية سنة 1964. اتقبض عليها لما كانت طفل صغير من أحد خبراء الحفاظ على البيئة. بعد كده اتنقلت لحديقة حيوان برشلونة، وهناك قضت الغوريلا دي معظم حياتها، والعلماء اتمكنوا من تحديد نوعها وطلعت ذكر غوريلا غربية. الدراسات الحديثة بتشير ان المهق ده كان سببه عيلته الوراثية اللي خدها من الأب والأم. عاش الغوريلا الذكر ده لحد ما وصل لعمر 40 سنة، وده يعتبر عمر طويل للغوريلا في الأسر. الباندا البيضاء. سنة 2003 في مقاطعة شيشان في الصين تم رصد باندا مهق نادرة للغاية، وكان في مرتين تم ملاحظة باندا مهق في البرية في الصين. المرة الأولى كانت سنة 2019، تم رصد باندا ألبينو كانت عينيها وردية. وفي سنة 2023 اترصدت برضو باندا ألبينو في محمية وونج الطبيعية الوطنية، ودي اللي بتعد موطن لبعض أكبر مجموعات الباندا العملاقة في العالم. تم التقاط الباندا دي بالكاميرا وهي بتتجول في الغابة، وكان بيراقبها الباحثين عن قرب عشان يعرفوا المزيد عن سلوكها وطبيعتها. والباندا البيضاء هي نوع نادر جدا ومهدد بالانقراض، والخبراء بيقولوا ان القليل منها فقط هو اللي لسه موجود لحد دلوقتي في العالم. القرش الألبينو. الخبراء بيقولوا ان الاكتشاف الأخير لسمكة قرش ألبينو كان طولها متر قبالة سواحل بريطانيا العظمى. ده حدث بيحصل مرة واحدة بس في العمر. تم اصطياد القرش ده اللي ما كانش عنده اي تصبغ في جلده وعينيه من مجموعة من الصيادين اللي كانوا بيعملوا في المنطقة. اسماك القرش البيضاء دي نادرة بشكل ما يتصدقش، فالعلماء بيقولوا انها بتحصل مرة واحدة بس من كل 10,000 سمكة قرش. انت متخيل العدد؟ وأسماك القرش عموما بتتميز بقدرتها على الامتزاج مع المحيط بتاعها، عشان كده من الصعب جدا على سمكة قرش ألبينو انها تفضل على قيد الحياة في البرية، لان هيتم رصدها بسهولة. سمكة الراي اللساع البيضاء. اترصدت أول سمكة راي بيضاء سنة 2009، وأطلق عليها اسم لؤلؤة الراي. المهق هو غياب الصبغة اللي بتدي الجلد والقشور لونها، ولأن معظم أسماك الراي بيبقى ليها لون بني غامق أو رمادي، فأسماك الراي البيضاء بيبقى ليها لون أبيض أو وردي، فبيكون مظهرها فريد. وممكن ان اسماك الراي البيضاء دي يكون ليها للأسف بعض التشوهات الجسدية زي الزعانف المفقودة او المشوهة، واللي ممكن للأسف انها تأثر على حركتها وقدرتها على الصيد. الأسد الألبينو. الأسود البيضة دي بتكتسب تلوينها من جين متنحي معين، والبشر زمان كانوا بيخافوا من الأسود البيضة دي لآلاف السنين، فكان ليها أدوار مهمة في الأساطير والفولكلور في العديد من الثقافات الإفريقية. والأسود الألبينو زيها زي أي أسد تاني بتصطاد الثدييات الكبيرة زي الحمير الوحشية والظباء والجاموس،
وغالبا ما بيكون لون عينيها زرقاء أو خضراء، واللي بيعتقدوا إنها ناتجة عن نفس الطفرة الجينية اللي بتأثر على لون فروها. الكنغر الألبينو في 8 مارس 2023 اترصدت مجموعة من الكنغر الأبيض في محمية بانوراما للحياة البرية في استراليا. اتشاف الكنغر ده وهو بيقفز وبيرعى في حقل داخل حاوية مصممة خصيصا للحيوانات البيضاء، واللي كانت بتضم المحمية دي عدد من الحيوانات البيضاء التانية بما فيها بعض الجرابيات. والكنغر الأبيض من الحيوانات النادرة جدا، وفي واحدة اسمها أناري فان روي وشريكها اسمه سميث مهمة حياتهم هي تربية الحيوانات البيضاء. ومن سنة 2012 المحمية بتاعتهم دي هي موطن لمجموعة بتضم 9 من الكنغر الألبينو ما تقدرش تلاقيهم في أي مكان تاني في العالم. الغزال الأبيض، الغزلان البيضة دي هي نوع من الغزلان عندها ذيل أبيض، وزيها زي الحيوانات البيضة التانية بتفتقر لصبغات الميلانين في فروها وعينيها اللي بيكون لون عينيها وردي، وهي نادرة جدا. والتقديرات بتشير إلى إن أقل من 1/10% من الغزلان اللي ذيلها أبيض هي ألبينو. ومثال مشهور على الغزال الأبيض ده هو غزال البحر الأبيض، وده قطيع نادر من الغزلان ذات الذيل الأبيض بيعيش حوالين مستودع للجيش في شمال نيويورك. بيتميز الغزال الأبيض البحري ده بخاصية فريدة جدا بتديله معطف أبيض جميل، والقطيع ده بقى نوع محمي جدا وعامل جذب شهير في المنطقة هناك. الغراب الأبيض، في غربان بيكون لونها أبيض لكنها مش ألبينو، وفي غربان ألبينو بالفعل، ولسوء الحظ بيتم استهدافهم أحيانا من الصيادين لأن لونهم مميز، زي الحال مع آخر غراب ألبينو كان على قيد الحياة. الغراب ده كان نادر جدا، والخبراء لقوا إن الغراب ده كان أنثى عندها شهرين بس، وكانت بتستمتع بالجلوس بجوار سرير صاحبها، وأطلق عليها اسم بيرل. وكان أحد التحديات اللي بتواجهها بيرل هو إن ريشها ده بيفتقر للميلانين، كان للأسف بيمنعها حتى من الطيران. بس كده خلصنا. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، ولو وصلتوا معايا لحد هنا فأنا بشكركم جدا، واكتبوا لنا في التعليقات ايه اكتر حيوان ألبينو عجبكم النهاردة، واستنوا الجزء الثالث لحيوانات اجمل واكتر غرابة. فما تنسوش يا ابطال تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم اشعار بالحلقات الجاية. وختاما، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ودمتم في أمان الله. مع السلامة.